مساء الخيرات لكم جميعا. سألني شخص من الأشخاص المصابين بالشقيقة أنه أنتم كيف بتقدموا التشخيص، كيف بتأكدوا التشخيص، شو هي الفحوصات، التحاليل، شو في شي بنعمل لأن حتى نحن نتأكد من تشخيص الشقيقة. وبالحقيقة هذا يمكن تقريبا أهم سؤال، لأنه هو اللي بيحير الناس اللي عندهم هالمرض هذا، أنه ليش نحن ما بنقدر نتأكد من التشخيص 100%. رح أبلش من الآخر للأول. ما في ولا تحليل ولا فحص أشعة ولا تحليل دم ممكن إنه ورقة نقدمها للمريض نقول له أثبتنا، ولا تخطيط دماغ كهربائي ولا أي شيء نهائيا، فحوصات يعني نقول له للمريض إنه أنت عندك شقيقة. لأنه الشقيقة هي اضطراب وظيفي كهربائي وعائي، يعني هي نوبات بتروح وبترجع بتتكرر، كتير قليل ما تترك بصمة. في بعض الدلائل البسيطة ممكن تكون نتيجة للشقيقة، ولكن ما في فحوصات واسمة للشقيقة. فهي أول نقطة مشان ننتهي منها. ولذلك نحن أول ما درسنا هذا الموضوع بالجامعة، بتذكر الأستاذ أول ما دخل قالنا هالجملة، قالنا أنا حأحكي لكم اليوم على مرض المريض بيشتكي من كل شيء، كل الأعراض ممكن تصير عنده بشكل نوبات تجي وتروح، والطبيب ما بيلاقي شيء. فهذه هي التعريف اللي قدمنا لهذا المرض، لأنه الأعراض ممكن تكون من الرأس حتى أسفل القدمين. تاخد الجهاز طبعا العصبي، العيون، الأذان، الأسنان، الجهاز الهضمي، القلب، خفقان بالقلب، ألم بالصدر، حتى ألم وتنميل بالإيدين والرجلين، شعور بالحرارة، شعور بالتوتر، يعني الحالة النفسية بتتأثر، بجوز يفكروا هرموني لأنه بيحس حاله بردان أو سخنان وإلى آخره. فالمريض بصير عنده كل شيء والطبيب ما بيلاقي شيء كفحوصات. يعني شو الطريقة اللي نحن بنشخص فيها الشقيقة؟ الشقيقة هي مرض من ضمن المجموعة الأمراض العصبية النوبية، أو التي تأتي وتذهب، الانتيابية بنسميها، الانتيابية، أو اللي متكررة، تتكرر بفواصل غير منتظمة. فهي مجموعة أمراض متعددة، من ضمنها أمراض أخرى، لكن أشهرها الصداع الشقيقة. من ضمنها صداعات وعائية أخرى مثل الصداع العنقودي، الصداع الدوائي، الصداع الألم العصبي الخماسي، ألم العصب القفوي، وأنواع عديدة من ضمنها الصداع التوتري حتى. فهي كلها بتجي وبتروح، فهو من مجموعة الأمراض النوبية اللي بتتكرر بفواصل غير منتظمة. النمط النوبة ومرافقاتها بنحكم عليها وانه هي متكررة. لذلك وقت بيجينا المريض بأول مرة، كان طفل او بسن الشباب او بالمراهقة، لازم يعمل فحوصات عامة للتأكد من عدم وجود امراض اخرى، ولازم نتأكد من الأمراض الأخرى اللي بتتوافق أعراضها مع الأعراض اللي عند المريض. يعني ممكن نلاقي عنده أمراض تانية لا قدر الله أو اضطرابات بالتحاليل بتكون ما إلها علاقة، بس مثلا لازم نتأكد إنه ما عنده فقر دم، ما عنده التهابات داخلية، ما في اضطراب بالغدة الدرقية، في نقص من بعض الفيتامينات مثل فيتامين بي 12 وبي 6 مثلا. في تحليلات عامة لازم تنعمل بالأول، ما في أمراض روماتيزمية إلى آخره، بنتأكد إنه هي غير موجودة حسب شكوى المريض. فالتأكد ونفي وجود أمراض أخرى هو أمر واجب. هي من ضمن التشخيص طبعا عم نحكي. هلأ بدنا نقول إنه إذا مريض عنده التهاب جيوب مزمن، فهذا ما بيعمل صداع نوبي بشكل نوبات، ما بيعمل صداع له نمط مختلف تماما. وما بيرافقه انزعاج من الروائح أو من الضوء أو من الصوت اللي هو التهاب الجيوب الأنفية. لذلك يعني لو لقينا التهاب جيوب لازم نعالجه، أو التهاب أسنان، بس ما بيكون مسؤول عن تكرار هذه النوبات. الآن بالنوبات المتكررة في دراسات كثيرة أجريت على عدد هائل من المرضى، وعينات عشوائية أو عينات مدروسة. أشهر الأسئلة التي تم وضعها بحيث أنه تنسأل ضمن العيادات بشكل منهجي ومنتظم والمريض بيجاوب عليها، ونصل إلى تشخيص دقيق يصل إلى 90% من الحالات، هي مجموعة أسئلة، 3 أسئلة بسيطة جدا. في كتير مجموعات من الأسئلة طرحت بأمريكا، بأوروبا، بإسبانيا، بالبرتغال، لكن أشهرها هي مجموعة تتألف من 3 أسئلة فقط. رح أعدلكم إياهم. السؤال الأول: هل تعاني من صداع بأشكال متعددة بالرأس، شكل صداع متعدد بالرأس مع غثيان؟ هذا أول سؤال. هل الصداع الذي يصيب المريض هو مع غثيان؟ السؤال الثاني:
وغثيان أو فقدان للشهية للطعام. هل تصاب بنوبات فيها صداع بتعطلك عن القيام بعملك أو بدراستك التي تنوي أن تقوم بها على الأقل يوم واحد خلال الأشهر الثلاثة الماضية؟ هذا السؤال الثاني المهم. السؤال الثالث: هل أثناء النوبات اللي تأتيك بشكل متكرر تصاب بالانزعاج من الضوء أو الصوت أو الرائحة بنمط معين؟ هل أو من الازدحام بشكل عام؟ هل يترافق بدخولك إلى مكان في أصوات أو أضواء أو روائح بشكل خاص؟ فهن 3 أسئلة هدول بيجاوب عليهم الإنسان بنعم أو لا، فالمسألة كتير بسيطة. إذا كان 2 من 3 فهو أكيد عنده شقيقة بنسبة 70%، 3 من 3 فبيكون عنده شقيقة بنسبة 90%. هلأ بقي إني أذكر إنه في أنواع كثيرة من الشقيقة. أنا الآن كل ما تحدثت عنه هو يتعلق بالشقيقة العامة. هناك شقيقة عينية، يعني يظهر عند المريض فقط أعراض عينية، فقط أعراض عينية، فهون لازم يشوف طبيب العيون. يعني بيصير عنده أثناء النوبة ازدواج بالرؤية، غياب بالرؤية بالكامل، ضبابية بالرؤية، رقرقة معها، بصير معه أعراض متعلقة بالعين فقط. هناك شقيقة بنسميها نحن دهليزية، يعني بصير النوبة فقط بشكل دوران وكأنها بالأذن الداخلية. وهناك شقيقة بطنية. هذا النوع من الشقيقة هو نادر، أقل من 1% من الحالات، ولكن المصاب وغالبا بيكونوا ستات بصير عندهم آلام بالبطن حادة جدا تغطي على الصداع، فلا تشعر أبدا أصلا بصداعها. آلام بالبطن حادة وغثيان وأقياء وشعور بأنه مو قادرة تاكل أبدا، وقد يكون الألم شديد جدا بيتناسب مع شدة الصداع اللي بيكون عادة بيصيب جماعة الشقيقة. هي اسمها شقيقة بطنية. ففي أنواع من الشقيقة مختلفة. في منها كمان بصير اسمها شللية. هي كلياتها بتحتاج حقيقة لإجراء فحوصات مركزة بالعضو اللي مركزة فيه هي الشقيقة حتى نتأكد إنه ما في أي أمراض تانية. وأنا بتمنى أكون أعطيتكم فكرة واسعة عن هذا الموضوع، وقديش أهمية الحوار ومعرفة الإنسان شو عنده شكوى، ويحكي مع طبيبه ويراجعه أكثر من مرة لحتى يتأكد من التشخيص الصحيح ويتأكد من الخطة العلاجية الصحيحة اللي بتناسبه. وتحياتي لكم.